شنو كيركبوا هادو بين هاد الجوج ديال الاعمده؟ هذا ماشي vérin hydraulique عادي ولا amortisseur، هذا dissipateur d'énergie à fluide visqueux. يعني شنو هاد الشيء وكيفاش كيخدم؟ الداخل كاين واحد البيستون كيتحرك في واحد السيلندر عامر بسائل visqueux، يعني واحد السائل لزج بحال زيت السيليكون. ملي كيوقع واحد الزلزال ولا واحد الريح قويه، الحركة كتبرك على هذاك السائل باش يدوز من واحد الثقوب صغار بزاف، وديك الحركة فاش كيدوز كيعطي واحد المقاومة كتبدل طاقة الحركة للسخونيه. العبرة هنا كلما تزاد سرعة الحركة كتزاد المقاومه، يعني كيهبط هذيك الرجه ديال الزلزال بلا ما يشد البناية ويجمدها، كيحميها ولكن كيبقى يعطيها الحرية باش تتحرك شوية بلا ما تكسر. النتيجة تشققات اقل، تحركات اقل، والبنايه كتبقى واقفة وصالحه للسكن. يعني عندنا واحد الحماية ساكته ولكن مهمة بزاف.